السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعملو مع بعضنا وصفة les crevettes panées. باش نستحقوا بطبيعة الحال كروفيت كنا déjà نظفناها ونحينا لها القشرة، اما نخليو هذاك الذيل الصغير، فوحناها بشوية ملح. باش نستحقوا 60 غرام نشا، 90 غرام فرينة، وتقريبا 200 مليلتر ماء. الماء عينكم ميزانكم، وباكو خميرة حلويات. نصبوا الفرينة ونشا ورشة الملح، وبعديك نزيدو الماء ونخلطو المكونات مع بعضها ونخليوها ترتاح مدة ربع ساعة. بعد ما ارتاح الخليط بتاعي مدة ربع ساعة، نضيف الخميرة ونحرك بالباهي. في المرحلة هذه بعد ما سخنت الزيت نغطس الكروفيت متاعي في الفرينة وبعد في الخليط ونرمي في الزيت. ان شاء الله الوصفة تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش مش تدعموني برشا جيمات وكومنتات، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك. وتوا ما بقى لي مش نقولكم دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.